احك راسك نعل. يما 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 يما. زين لواس. السلام عليكم. الفيديو اليوم تضحك تخسر، هذا الجزء الثاني من تحدي الضحك، لكن هالمرة جبت ماي. يتابعني بالتيك توك يعرف هذا التحدي شقد مشهور عندي وجايب ملايين المشاهدات. استمتعتوا بهذا الفيديو اشترك بالقناة، واذا استمتعت شوي اكثر حط like واشتراك، واذا استمتعت level max like اشتراك تفعيل جرس التنبيهات. يلا let's go. يعني السؤال الاول، ما هو الشيء، ما هو نوع الاسماك؟ ما هو الشيء، ما هو نوع الاسماك؟ المملح. okay. والمقلي. okay. والجيرة. شلون؟ الجيرة. شلون؟ ما هو الشيء الذي يسمع بلا اذان ويتكلم بلا لسان؟ يسمع بلا كلام وشنو شو يقول؟ يسمع بلا كلام. ما انواع السمك؟ علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير. تعال خليني اسمع. ما هو اطول حيوان في الغابة؟ انا مش عارفه. حمار. ما هو الحيوان الذي يكون مخطط بلونين الاسود والابيض؟ الفار. من وين؟ من وين؟ ايش عمرك؟ عيد اضحى مبارك. ها؟ من هو شيخ المدربين في العراق؟ أمين حسين وقوقية وبايع. شيخ المدربين. مدرب ابراهيم. قل لهم لاعبين، يرجع يعدد اللاعبين مرة ثانية. اعتقد انت هم نسيت ال like صح؟ يا اخي اللايكات عندي مشكلة بها، ما حد يضغط like، هذا ليش؟ سلام. ايش قاعد عيدياتك؟ 25. 25 سويت فيها؟ صرفت وتونست ولعبنا وتونسنا. الله عليك. الحيوان الذي ينام عين واحدة مفتوحة. الضفدع. لا والله. الضفدع. السلام عليكم. Hi guys. السؤال الرابع، ما هو أبطأ حيوان في العالم؟ ها؟ أريد منك أنشودة بطل. شنو؟ يعني أنشودة حافظ لنا نشيد؟ والله نسيته. والله العظيم. مال أدعوك يا إلهي. يلا أنا وياي. أدعوك يا إلهي فرافع السماء احفظ يا جدي. يوجه والذكاء. ايه القرف ده يا جدعان، في ايه؟ شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. ماكو زين؟ زين. انت شلون؟ زين. زين لواس. الأسرع المخلوقات البحرية. حوت. اكو إجابة ثانية؟ لا. خرب لك تبوك، نعن على نفسك عشيرتك. ماكو؟ القرش شو تقول؟ ايه هم سرع. إجابة غير صحيحة. ليش تلعبين علي؟ ليش؟ ليش تكذبين على الولد؟ أبي لما حتى زين الغرش ايش رايك ها؟ اي الغرش غلط. السيارة تسير، الطيارة تطير، السفينة شنو تسوي؟ تسير. يما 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 يما. ليش ما مبتسم؟ لا خالة والله ما اقدر اضحك. اريد ابتسامة، احنا ما نقدر نخلص اللقاء اذا ماكو ابتسامة. مو يا خالة والله راسي يوجعني. ابتسامة ولو بسيطة. ابتسامة. شنو لون حذاك بدون ما تشوفه؟ عندنا 5 تفاحات، اكلنا 3، جد بقوا 3. لا اله الا الله، لا اله الا الله. نعم وعين واحدة مفتوحة. سمكة. شنو؟ سمكة. ايش في هذا؟ مو طبيعي. وعليكم السلام. زين من وين؟ ايش قاعد عيدياتك؟ عيديتي شو اسمه 2000. وين رحتوا بالعيد انت والعائلة؟ احنا والعائلة يعني رحنا للجامع شو اسمه. انت سجاج؟ غلط، لا تغلط، لا على والدك وعلى فش. مبين. الله يسعدكم ويخليكم لان كملتوا المقطع، يعني ان شاء الله استمتعتوا، واذا ما استمتعتوا كتبوا لي شنو الغلط اللي كان بالمقطع، شنو تردون نقدم يعني بالايام الجاية. ما هاي السوالف مال بالنهاية قاعد احكي هاي، لان ادري راح تسوون skip وتطلعون من المقطع، فلا تنسون like والاشتراك. مع السلامة.